انا عمري 10 سنين، 9 سنين، 10 سنين، نجي المكتب، بابا يهزني للسوق هنا، يحطني بحذا جبايبي. تغرمت بها، كل نمشي، كل عام نمشي، 9 سنين، 10 سنين، كل عام نمشي. من بعد ما عادش نمشي المكتب، قعدت بحذا عرفي، بديت نتعلم شويه، قعدت نتعلم في الصنعة نتاعي انا في التريزا. حبيتها، قعدت بها، فهمني؟ اما شو مش direct تتعلم، لازم تجيب قهوه، تقضي عارفك شو تاخذها يعني بعينيك. صنعة وانا نحب الصنعه، نروح بشوي للدار، نخدمها في الدار، نتعلم فيها هيك شوية تبلبيز، نرجع ونشوف حتى لين ناخذ شوية شوية منها. بحر كبير ياسر صنعتنا، خمسة يدين يخدموها، فهمني؟ كل واحد يخدم حاجه. انا الحمد لله من فضل ربي تعلمت صنعتي عند برشا معلميه. كل مرة كنت نتعلم صنعه نمشي لواحد اخر، نتعلم عند الاخر، حتى تعلمتها كلها، شملتها كلها، وليت انت معلم معلم. عندي 55 سنة في الصنعة، 55 سنة بفضل الله سبحانه، ويعرفوني كلنا نخدم الرئاسة والوزراء كل يجوا لي انا، خاطر يعرفوني قديم ياسر في الصنعة، يختاروا شكون اقسم واحد. والحمد لله خذيت الصنعة، شربتها وخدمتها وبثقة وبتقان وما نغشش، خاطر سنة كي نقعد نخيط غرزه نلقاها ناقص نرجع لها، ما نخليهاش تمشي غادي تاخذ فلوس. لا لا لا، حب اختي راه جبتي راه كاملة كيما ترى فيها ولا جبتي انا، فهمتني؟ كيما جبابي ترى فيهم تريزه ومخي نخدم، مش نرسم ولا لا لا، ما عادش. كنت قبل صغير نرسم، وليت في مخي هكا الصبع يمشي وحده من غير ما نحكي معاك، يمشي وحده الصبع في الخدمه، فهمتني؟ نحب لها مش تاع نهارين 3 ايام، نحب يشرف يعني نخدم في الجبة باش نكملها. تسمع انت مليون ونص، مليون 700، شهر كامل نطرس فيها، مش تاع ماكينات اللي فيهم، مش كيف هذيكم تاع 200,000 جبه، هذيكم ماكينات، هذه بيد. تصور انت واحد غرز ينقب في عيني غرزه بجبه غرزه، شهر كامل نخدم فيها باش نبيعها مليون 700، خاطر خدمتها وصنعتها بكدا متقونه، زي اتقان زاد، مش لعب. فما ناس هنا معلميه كبار يطرزوا، يخدموا بيديهم، معلميه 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 من 10 نتاعي برشا، مش خمسة ستة من الناس باهيين، عندهم اسم هنا وعندهم اسم في السوق، عندهم. فما ناس كبار تاع كورينتي. تنجم تقول عندي 50 سنة في وسط الصنعة هذه، من عمري 13 سنة، تو عمري 63 سنة. دخلت لها عمري 13 لهذه الساعة، تبعت خدمات أخرين ومنها ما لقيت راحتي لهنا، وحبيتها وحبتني وأعطتني أسرارها الصنعة الكل، والحمد لله. فما فرق، السوق قبل كان يخدم ياسر، لكن ايش يخدم؟ يخدم الحاجات اللي مش طورناها احنا، ولينا نعملوا برشا طرايز وخامات كبيرة. كانت قبل تلبس الادارات بيدهم يلبسوا الجبه، القاضي بيدو تاع المحكمة يلبس الجبه، في الكرسي نتاعو ولابسك الفاشه وبالجبه التونسية. كانت هذيك تقاليدنا قبل. الادارات بيدهم تقام المدير وكذا، ما الناس تلبس كان التقليدي العربي. كنا نخدموا برشا، اما ما كناش نطرزوها بالطريقة ذي. قبل كانت قبل الشيوخ يلبسوا جبه، الادارات تمشي بالجبه، انا نعرفهم في الادارة يدخل بجبه، ما يدخلش بالجبه. في الثمانينات تحت شوية جبه، خاطر بورقيبة الله يرحمه قال الجبة اللي ما عادش تدخل بها، تحت كزتت شوية، وقفت قعدت كالشيوخ يلبسوا فيهم، فهمتني؟ ومن بعد جات عام 87 رجع جبه زين العابدين، رجع جبه، رجع حنا بكدا الحق، بدات تخدم الدنيا بدات. ومن بعد جت الثورة. زاد تحسنت اكثر، الناس ولات تطيب العرايس، ولات فهمتني كل عروس يلبس جبه، مش كل يوم يلبسوها جبه، مش كي قبل يلبسوها كل يوم. بحر كبير نتاع القمشه، فما قماشات نستوردوهم احنا من برا، فما قماشات نخدموهم وحدنا هنا في تونس. برشا انواع كي باش تسمي ما شاء الله يجي يمكن فما 100 نوع نتاع قمشه. قماش نفصل الجبة بيه ونركب الحرش، والحرش هذا يمشي يخدم في صفاقس. الحرش هذا يخدم باليد مش ماكينه، تخدم على القنطرة بالكارته، تخدم بال carte pelote، carte pelote حرير دخل خرج باش هكاك في براش بقلاوه كانت راهج تتبعوا بالضبط. ومن بعد هذاك يجي هذاك ركبوا انا نفصل ركب وتمشي للبشمار، البشمار يعملوا هكا بيديهم كي صغار، بلايد صغير من قدام ما عادش في الدستور يعملوه فهمتني. ومن بعد تريزة ترجع ترزها هنا كلها، تريزة ترى فيها هذه كلها فهمتني، تطوق وتزينها كلها فهمت توا. ومن بعد تمشي finition هذا الحرف هذا نخدموا زين. النقشة زاد فما أنواع، كل صنايعي وشنيا ابتكارات وشنيا نجم يعمل خير من جاره ولا خير من غيره، فهمت؟ يبتكر أكثر. فما تريزة بالمرشات مرش، فما زيزية مش هذه نقش زيزية كانوا الآخر مطروز بالتالي، فما هذه النقش وهذه الطوق تسمى، هذه ديما فيها الطوق الجبة. وفما سلتين بونتا بلاش نورات بلاش واحد سام خاطر ما عادش يخدموها كان كبار كانوا يلبسوها، تو ما عادش يلبسوها برشا. جبتنا فمت حتى في يبدا مواطن هكا في الخارج ولابس بالتقليدي نتاعنا من يعرفوه هذاك تونسي، اعتبارها لابس drapeau البلاد، احسن لبسه تقليدية نتاع البلاد هي الجبة نتاعنا والبدعيه والمتان والفرمله والبرنوس والشاشيه، كل السلع الكل هذيك ما شاء الله.